Bonjour tout le monde et bienvenue dans cette vidéo. اليوم غادي نخدموا l'expression écrite ولا البرودكسيون écrite. غنعطيكم واحد المنهجيه سهله باش تخدموا لي برودكسيون ديالكم. غادي تتبعوها وغتمشيو بهذه الطريقه اللي غنمشي انا. غتبدلوا غير لو سوجي. انا اليوم غنختار غنخدم على لا سوليتود. نتوما يمكن لكم تخدموا على اي سوجي تحت لكم، بحال ان سوجي اللي هو فينومين، بحال مثلا تكون لا سوبرستيتيسيون، بحال لا فيولونس. داكوغ، هاد لي فينومين لا سوليتود يمكن لينا نخدمو بهاد البلان هذا كاع هاد لي زيكسبرسيون اكريت اللي قلت لكم، حيت هما كيتشابهوا. غادي نبدلو غير شي كلمات وغادي نبدلو غير لي زارغومون ديالنا وغنخدمو بنفس هاد الطريقه هادي. انا وجدت لكم لو بلان ها هو في الاخر، غنعطيه لكم وغادي نشرحو لكم. داكوغ، غنخدمو بعدا ليكزامبل ديال لا سوليتود وغادي نناقشوه مزيان ونعرفو كيفاش تحطينا لي زارغومون ديالنا وكيفاش درنا l'introduction conclusion، ومن بعد غادي ندوزو باش نشرحو لو بلان دو طرافاي. غادي نبداو نقراو لو سوجي ديالنا وغادي نناقشوه. غادي نشوفو لي مو المهمين ديالو، الكلمات اللي غادي نعتمدو عليهم باش نديرو البرودكسيون ديالنا، باش نديرو هاد لو تكست ارغومونطاتيف، حيت خاصنا نعطيو دي زارغومون بور كونفانكر وباش ندافعو على الرأي ديالنا. داكوغ، يلا اون لي لو سوجي. La majorité des personnes préfèrent être sociables et créer des relations et des liens avec les autres. Par contre, d'autres choisissent rester seuls et s'éloigner de leur entourage. Alors, à quel point peut-on dire que la solitude est favorable ou défavorable pour la personne? أنا هدرت هنا على le sujet ديال la solitude اللي هي الوحدانية. هاد السوجي راه هو اللي متناولينه في لو رومان ديال لا بواط ا ميرفاي. سيدي محمد راه سي ان انفون كي سول، كيبغي يبقى بوحدو. دونك قلنا لا ماجوريتي ديال الناس، الاغلبيه ديال الناس بريفير اتر سوسيابل، كيفضلوا يكونوا اجتماعيين، اكريي دو ريلاسيون و يخلقوا علاقات et des liens avec les autres. Par contre, d'autres choisissent rester seuls. Par contre, par contre ça veut dire عكس بعض الاشخاص اللي كيختاروا يبعدوا ويبقاو بوحدهم، يبعدوا من l'entourage ديالهم لا المحيط ديالهم. Alors, à quel point de vue ou bien à quel point peut-on dire que la solitude est favorable ou défavorable, ou bien est bénéfique ou maléfique؟ هادو كاملين دي سينونيم باردون، غيمكن لينا نعوضوهم بكلمات اخرين. هنايا كيطلب منا الرأي، واش لا سوليتود فافورابل ولا ديفافورابل، واش هاد الوحدانيه في نظركم مزيانه فافورابل ولا ما خصناش نكونوا وحدانيين ومنعزلين. دونك كل واحد غيشرح على حساب لي زارغومون اللي عندك. غادي تقلب داك الباجاج اللي عندك في الراس وغادي تحط لينا لافي ديالك ولا لو بوين دو فيو ولا لوبينيون ديالك، الراي ديالك على حساب لي زارغومون اللي غادي تعطي، اللي انت قد تعطي. الا قلتي انا مع، خاصك تقول علاش. الا قلتي انا كونتر، خاصك تقول علاش انت كونتر. داكوغ، دونك غنبداو بواحد لانتروداكسيون اللي هي فالابل بور توت لي زيكسبرسيون اكريت. كاع لي زيكسبرسيون يمكننا ندير لهم هاد هاد لانتروداكسيون هادي. دونك غنقولوا beaucoup de gens ou bien beaucoup de personnes ou bien plusieurs gens ou bien plusieurs personnes. هنا عندنا le choix. D'accord? Par exemple, حنا قلنا beaucoup de gens voient ou bien pensent ou bien croient تيشوفوا ولا يعتقدون croient. Donc حنا يمكننا نديرو soit هاد le verbe soit هاد le verbe soit هاد le verbe. هنا on a le choix. Pense quoi? Il pense que la solitude est bénéfique. Non, la solitude est bénéfique ou la favorable. D'autres, au contraire, la considèrent comme maléfique. هذه كما قلت لكم introduction يمكن لينا نحطوها لاي production عندنا. غادي نبدلو شنو غنبدلو؟ غير هاد لا solitude غنديرو على حساب السوجي اللي معطى لينا. لا عطاتنا لا فيولونس غنديرو لا فيولونس، لا عطاتنا ولا لا عطاونا لو سوبرستيتيسيون غنديروها. اي حاجه عطاتنا هنايا غادي نحطو لو سوجي في بلاصه لا سوليتود. داكوغ، هذا اون بيتيت انتروداكسيون. غندوزو لديفلوبمون. هنا في الانتروداكسيون اون بو بوزي دي كيسيون، يمكننا نحطو دي كيسيون، يمكننا ما نحطوهمش.
دوك لي كيسيون اللي غنحطو هنايا هما اللي غنجاوبو عليهم هنا. دونك اون لو شوا. انا ما درت حتى كيسيون، غنهضر نيشان وغنبدا في لو ديفلوبمون ولا في العرض. غنبدا باول حاجه، غنعطي الراي ديالي. باش نعطي الراي ديالي شنو غادي نوظف؟ غادي نقول à mon avis ولا pour moi ولا غنقول personnellement شخصيا ولا في رأيي ولا بالنسبة لي. je suis pour le deuxième point. شنو هو le deuxième point؟ هو la considère comme maléfique، يعني كيعتبروا أن la solitude هي حاجة qui est défavorable، اللي عندها أضرار، لحاجة اللي ما مزياناش. donc à mon avis je suis pour le deuxième point de vue. علاش؟ pour les raisons suivantes. وندير دو بوين. هنا غنبدا نقول les raisons ديالي. d'une part ولا en premier lieu ولا premièrement. هنا عندنا عاوتاني لو شوا. on peut choisir اي connecteur ولا اي expression نديرو. la vie a besoin des relations pour avoir un goût et pour avoir quelqu'un autour de nous au cas où on a besoin de l'aide, que ça soit moral ou physique. دونك قلنا بلي في الحياة ديالنا خاصنا يكونوا اشخاص دايرين بينا، باش الا احتاجنا للمساعده، يا مساعده ماديه ولا معنويه، نلقاو حدانا هاد الناس باش يدعمونا. هادي دون بار كما تنقولوا، هادي من جهه. من جهه اخرى d'autre part ولا en deuxième lieu ولا deuxièmement، على حساب شنو وظفنا. الا درتي هنا d'une part فهنا غدير d'autre part. الا درتي هنا en premier lieu هنا غندير en deuxième lieu. الا درت هنا premièrement هنا غندير deuxièmement. être seul pendant trop longtemps ou bien trop de temps n'est pas seulement désagréable, mais c'est aussi dangereux sur la santé mentale et physique. يعني باش نبقى بوحدي ولا وحدي وقت طويل راه ماشي غير ما مزيانش، ولكن راه خطر، سواء على الصحة ديالنا النفسية سواء على الصحة الجسدية. دونك هنا كنذكر الأضرار ديال لا سوليتود. كنحاول ندعم الرأي ديالي اللي اختاريت وقلت بلي انايا كونتر لا سوليتود. ها علاش انا كونتر؟ كما كتشوفوا معايا هاد لي زارغومون اللي درت انا فهما واقعيين ملموسين، شي حاجه جبتها من الواقع من المجتمع. ما درتش كلمات اللي صعيبه، ما درتش كلمات معقده اللي ما نقدرش حتى نطقها ولا نعقل عليها. درت كل ما هو سهل وكل ما هو تنتعايشوا معاه وكنجيبوه غير من داك الباجاج اللي عندنا. يعني ما غنحتاجش انا مجهود ولا نحفظ ولا ندير شي مجهود اخر. encore être seul tout le temps peut causer un cumul des idées négatives. زيادة على ذلك ou bien إضافة إلى ذلك encore إضافة إلى ذلك نبقى بوحدي كاع الوقت peut causer un cumul des idées négatives. يمكن ليه يكون لينا واحد تراكم ديال الأفكار اللي هي سلبية qui par conséquence peuvent se transformer en dépression. هاد الأفكار شنو هي النتيجة ديالها؟ يمكن لها تحول لاكتئاب et parfois à l'envie au suicide، وبعض المرات تقدر تمشي حتى الرغبة في الانتحار. En plus, la solitude et l'isolement peuvent affecter nos compétences sociales. بالإضافة ولا زيادة على ذلك الوحدانية ولا العزلة ولا الانعزال غادي يأثر لنا على القدرات الاجتماعية ديالنا. ما غاديش نبقاو نعرفوا نهضروا، ما غاديش نبقاو نعرفوا بريز دو بارول، ناخذوا لا بارول ولا ناخذوا البادره باش نهضروا، ما غاديش نعرفوا نتناقشوا. كل ما هو اجتماعي ما غاديش نقدروا نتعايشوا مع المجتمع ديالنا. هادو هما الاسباب، ماشي الاسباب، هادو هما لديك هما الاضرار ديال لا سوليتود. النتائج ديال لا سوليتود ما غاديش نبقاو سوسيال، ما غاديش نبقاو نعرفوا نتعايشوا مع المجتمع ديالنا. En effet, Dieu nous a créé peuple et tribu pour se connaître et pour faire des relations avec autrui.
en effet يعني في الواقع حقيقة Dieu الله سبحانه وتعالى خلقنا شعوب وقبائل لنتعارف. Donc وخلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Dieu nous a créé peuple et tribus pour se connaître. هذه هي الفكرة ديالتي، هذه الفكرة اللي عززت بها ولا دعمت بها وجهة النظر ديالي ولا مون اوبينيون. دونك خاصنا دي زيكزامبل بحال هذا. عطيت واحد ليكزامبل مدعم للفكرة ديالي، اكزامبل حي، اكزامبل واقعي. فينالمون نجيو دابا الكونكلوزيون. يمكن لي نقول فينالمون، يمكن لي نقول بور كونكلور، يمكن لي نقول enfin. دونك هادو عبارات يمكن لي نختار اللي تناسبني. La solitude reste le choix de plusieurs personnes pour s'enfuir de leur entourage. صافي هنايا غير الفكرة ديالتي وعاودت لخصت، درت واحد الملخص، واحد الجملة ما ندير فيها لا سؤال، ما ندير فيها لا وجهة نظر، ما ندير فيها لا رأي، فقط واحد الملخص ولا واحد الخلاصة، واحد الجملة كنختم بها. La solitude reste le choix de plusieurs personnes pour s'enfuir de leur entourage. يعني الوحدانية كتبقى هو اختيار ديال بعض الناس باش يهربوا من المحيط ديالهم. فهاد الشيء كامل هو واقع ديالنا. خديتو اكزامبل سامبل، ما احتاجيتش فيه شي كلمات اللي هما صعاب، ما احتاجيتش فيه مجهود كتير ولا نكون حافظه ولا يكون عندي ديكسيونير ولا يكون فقط الباجاج اللي عندي. خديتو استعملته باش نقاد واحد البرودكسيون اكريت اللي هي مزيانه و كتوفي الشروط اللي كيكونوا طالبين منا. كنحترموا الشروط باللي خاص يكون عندنا لانتروداكسيون ديفلوبمون، خاص نديرو دي كونيكتور لوجيك، لغه اللي هي صحيحه. فهاد الشيء كامل حاضر في ليكسبرسيون اكريت ديالنا. دونك ندوزو دابا باش نعطيكم واحد البلان اللي هو سامبل باش تخدموا به لي برودكسيون ديالكم. نعطيكم بلان دو تكست ارغومونطاتيف اللي هو هذا اللي خدمنا به. نبداو بالانتروداكسيون ديالنا. شنو غنديرو فيها الانتروداكسيون؟ sert à présenter le sujet et à annoncer comment il sera traité. Donc هذه هي البرودكسيون كنديروها باش نانونسيو ولا باش نقولوا هذاك لو سوجي و كيفاش غادي نخدموه، الطريقه باش غادي نخدموه. اكزامبل هو اللي خدمت به انا. beaucoup de gens voient pense ولا croient، هادو كاملين ثلاثه ديال لي فيرب يمكن لي ندير اي واحد فيهم. estime يمكن لي ندير تاع estime وندير que la solitude ولا اي حاجه عندنا حنا السوجي est bénéfique. D'autres au contraire la considèrent comme maléfique. هذه valable pour كاع اي اكسبرسيون اكريت. يمكن لي ندير هذه المقدمه، يمكن لي نزيد دي كيسيون، يمكن لي ما نزيدهمش، عندي لو شوا. الا زدت دي كيسيون راه هما اللي غنجاوب عليهم في الديفلوبمون، الا ما زدتش دي كيسيون بلاش. داكوغ ندوزو للديفلوبمون. ديفلوبمون هو العرض غنديرو فيه امون نافي. غنبداو اول حاجه هي امون نافي، في رايي. نبداو نختار بعدا الراي ديالي اللي غادي ندافع عليه، اللي غادي نعطي عليه حجج. à mon avis ou bien pour moi ou bien personnellement نختار وحده فيهم. je suis pour le deuxième point pour les raisons suivantes. انا مع الراي الاول ولا مع الراي الثاني، ها علاش. غنبدا نعطي، غنبدا نقول les arguments. donc غنبدا نعطي des arguments pour fixer votre point de vue باش ندعم وباش نقوي البوان دو في ولا الراي ديالي. نستعمل ولا نخدم دابور en premier lieu premièrement اي حاجه غنبدا بها ونكتب العباره ديالي. نكتب شويه شي جمله ولا جوج، نزيد ندير ensuite، ندير de plus encore et هادو كاملين نستعملهم باش يجيني ليكسبرسيون اكريت عامر بهاد لي كونيكتور لوجيك. ندير également، ندير en effet، effectivement. هادو كاملين راه عندهم نفس المعنى، غير كنزوقوا بهم وكنزينوا بهم الغيسي ديالنا. ونزيدو دي بروف illustrées و دي زيكزامبل، نعطيو امثله اللي هما حيه ونعطيو دي زيكزامبل ولا دي امثله. في الكونكلوزيون لا بور كونكلور الخاتمه غنديرو واحد الريزومي دي زيدي برينسيبال دو ديفلوبمون. داكشي اللي درنا هنايا في البرودكسيون ديالنا. Finalement درنا la solitude reste le choix de plusieurs personnes pour s'enfuir de leur entourage. غير هاد الافكار كاملين جمعتهم انايا ولخصتهم في
واحد الجمله. هادشي اللي غنديرو في الكونكلوزيون، ما تيكون فيها لا اوبينيون، ما تيكون فيها لا سؤال لا حتى حاجه. نقدو نديرو واحد السؤال ختامي، سؤال كبير تيبقى مفتوح، نقدو ما نديروش. هما العبارات اللي غادي نستعملو باش نديرو الخاتمه ديالنا. en conclusion, finalement, pour conclure. هذا واحد البلان عطيتو لكم سامبل بالنسبه للناس اللي عندهم صعوبه في البرودكسيون اكريت، يمكن لهم يخدموا بهم لي سوجي ديالهم. مازال نخدم معكم ان شاء الله واحد سوجي اخر نديرو فيه هذا البلان سامبل نيت، نغيروا فيه غي لا سوليتود، نختاروا شي سوجي اخر نخدموه. ميرسي بور فوتر اتونسيون، ا بيانتو.